في شوارع وسط البلد القديمة، في عمارة عادية جدا من بره، لكن الناس اللي حواليها بيحكوا إن في شقة في الدور الرابع بيطلع منها ريحة غريبة كل يوم. ريحة دم، بس مش طبيعية. الشقة دي اتقفلت بأمر من النيابة من 5 سنين، بعد ما الشرطة دخلت ولقت فيها حاجة محدش في المباحث نسى شكلها لحد النهاردة. القصة اللي هتسمعوها النهاردة هي حقيقية بالفعل، بس الأسماء اتغيرت احتراما للضحايا. دي قصة شقة رقم 6. مريم عبد السلام، بنت عندها 29 سنة، صحفية في تحقيقات جريدة إلكترونية كبيرة، مهتمة بالقصص الغريبة اللي ليها جانب غامض أو جريمة وراها. بعد وفاة خطيبها في حادثة حريق غامض، قررت تبعد عن بيت أهلها وتدور على شقة جديدة. قعدت تدور على موقع إيجارات، لقيت إعلان غريب عن شقة في عمارة قديمة في حي السيدة زينب. شقة مفروشة، إيجار شهري بسيط، الدور الرابع، المعاينة مجانا. راحت تشوفها، قابلها راجل كبير في السن اسمه عم راضي، وده كان البواب. قال لها بصوت واطي: الشقة دي يا بنتي محدش بيقعد فيها كتير، اللي قبلك كانوا بيسيبوا العفش ويمشوا. ضحكت وقالت: أنا مش بخاف يا عم راضي، أنا أصلا بكتب عن الحاجات دي. وبالفعل دخلت الشقة. الديكور كان قديم بس أنيق، فيها تلاجة كبيرة باين عليها إن هي شغالة. عم راضي قال لها: التلاجة القديمة دي بتاعت الست اللي كانت ساكنة هنا قبل كده، وإن الست دي ماتت من 3 سنين. مريم نقلت للشقة دي في نفس اليوم. أول ليلتين كانوا عاديين، لكن في الليلة التالتة الساعة 3 الفجر صحت على صوت طقطقة جاية من المطبخ. لما راحت تشوف، لقت باب التلاجة مفتوح شوية، والمية نازلة على البلاط ولونها غامق زي الدم. قفلت الباب بسرعة وقالت يمكن لحمة قديمة بايظة، لكن لما فتحت التلاجة تاني يوم الصبح كانت فاضية تماما. بدأت تلاحظ حاجات غريبة. الجو جوه الشقة بيبقى ساقع جدا حتى لو المروحة مطفية، ولما تحاول تنام تسمع صوت راجل بيتنفس وراها. قررت تدور على تاريخ العمارة. لقيت مقالة قديمة عن جريدة كاتبة إن في جريمة حصلت في نفس الشقة سنة 2017. واحدة قتلت صاحبها وقطعته وحطت راسه جوه التلاجة. بس الغريب إن الجريمة دي اتقفلت ضد المجهول. الست اختفت قبل الشرطة ما توصل. مريم اتصدمت. رقم الشقة هو نفسه رقم الشقة اللي ساكنة فيها حاليا. في اليوم اللي بعده صحت تاني على صوت حركة في المطبخ. بس المرة دي مسكت الموبايل
وسجلت فيديو. ولما فتحت التلاجة لقت فعلا راس بني آدم جوه. صرخت ووقعت على الأرض، ولما قامت تاني مفيش حاجة، التلاجة فاضية. لكن الموبايل كان لسه بيسجل. ولما شافت الفيديو الراس كانت واضحة جدا، ووراها ظل ست واقفة بتضحك بصوت منخفض. مريم راحت للشرطة وهي مرعوبة، بس لما رجعت تاني توريهم الفيديو الموبايل اتحرق حرفيا. البطارية انفجرت ومفيش أثر لأي ملف. الضابط اللي مسك البلاغ، المقدم شريف حمدي، قرر يروح بنفسه الشقة. ولما دخلوا لقوا الجو ساقع جدا وريحة غريبة طالعة من جوه التلاجة. الضابط فتحها وبالفعل لقوا راس حقيقية متجمدة جوه كيس أسود. الفحص أثبت إن هي متوفية من كام يوم بس، لكن البصمات اللي على الكيس كانت بصمات مريم نفسها. مريم اتقبض عليها. وقالت في التحقيق إن هي شافت الراس دي قبل كده، وإن هي كانت موجودة في التلاجة قبل حتى ما هي تلمسها، لكن النيابة ما صدقتهاش. وفي التقرير الرسمي اتكتب: تم العثور على جثة متقطعة داخل شقة رقم 6، والمتهمة كانت ساكنة في نفس المكان اللي حصلت فيه الجريمة، مشابهة من 5 سنين. بعد أسبوع مريم اتوفت في السجن نتيجة هبوط حاد في الدورة الدموية. لكن الضابط شريف رجع الشقة بنفسه يقفلها. فتح التلاجة ولقى جواها موبايل بيشتغل لوحده وفيه تسجيل صوتي. أنا ما لقيتهوش، هو اللي رجع. لحد النهاردة العمارة دي موجودة في السيدة زينب ومقفولة، والشقة رقم 6 متشمعة وممنوع حد يقرب منها. الناس بتقول إن لما حد بيعدي من قدامها بالليل بيسمع صوت باب تلاجة بيتفتح. وبعدها ضحكة ست بتقول: هو أنت لسه بردان يا مازن؟